اليوم جينا لل centre commercial، هنا في ال côté التحتاني. شوفوا هنايا راهم دايرين des promos. toute façon انا ما صورتهمش parce que vraiment كنت مزروبه. هنا راني وليت باش نجيب السلة، mais finalement طحت في واحد السلة كارثة في الحس. ال problème هذا يدير الحس. هنا راني نقص بزاف صوالح كنت نصورهم و tellement الحس كارثة ما قدرتش. ندي واحد فور اكسبريس، هذا لقيته 20000، راني بديت واحد هنا. هذا قلب الدنيا علينا بالحس. شوفوا c'est vrai que الفيديو درتو vraiment rapide وما صورتلكمش bien parce que قلت لكم كنت مزروبه، بصح ان شاء الله نعاود نولي ونصور لكم très très bien. نصور لكم كل حاجة و les prix تاعها ونكومباريو ما بين في ال centre commercial وما بين الحوانت تاع برا. Dernière fois ديت هذا ريحته بزاف شابه، mais cette fois حبيت نعاود نولي لل bleu الخضرا. واش ندير؟ ندي واحد bleu. انا بينغو يعجبني بزاف خير من ايزيس، خير من تاست، خير منهم كامل parce que ريحته شابه ويرغوي bien. نبع لينا الدنيا بالحس هاد ال chariot quand même. هذا راهو 18 ça va، برا يبيعوه 20000، هنا راهو 18500 ça va. كيما نلقاو des prix شوية ناقصين من بعد. هنا ديت هذا تيست يدير 8000، 8000 donc نديروش. Vraiment قلق، ايماجينيو شحال قلقني هاد ال chariot. حنا مازالني غير نشكي لكم على هذا parce que vraiment صراعني وعجزت نعاود نولي كامل للدخله ونبدلو parce que قلت لكم كنت مزروبه. انا يعني جيت نشري غير الصوالح اللي خصوني هادو تاع ايزي سانيبون، هاد الصوالح c'est pour ça ما درتش في ال côté تاع الماكلة كامل. كبير على الاخر، هذا 4000، هذا 3000. Je pense ندي هذا خير بصح هذا رهيب. هذا صغير على هذا، je pense ندي هذا باش نديه مزوق، نديه simple ونمسح بيه. هذا 47000. يا ويلي. شوف مباليش مليح، je pense ندي واحد نجربو. الحمد لله يا ربي، ندي واحد نجربو. كنت نقلب في هادو المشاشف تاع 10000، كنت حندي من بعد فكرت بلي كاين مشاف جديد في الدار donc انيميتو. شوفوا كاين صوالح حنا نلقاهم رخاص وكاين صوالح نلقاهم برا رخاص. Par exemple هادي خدتها انا شريتها من برا ب 15000، هنا راهي 21000. وكاين صوالح حنا اللي رخاص. ثاني bon les moins chers كاين هذا ريحتو شابه، كاين هذا ثاني ريحتو شابه و 11000 برك par rapport على الاخرين. المرة اللي فاتت ديت هذا مازال لي فيه شوية، donc هاد الخطرة ندي هذا. من هنا راني خلصت وطلعت الفوق، باينة حنروح كازبا اسطنبول. Bien sûr جيت على جال شنو هذا هادي هي. يا خياتي ان شاء الله نكون شهيتكم في الجنة. سمحولي بصح انا ما نقدرش نجي ل centre commercial وما ناكلش الكنافه هذه ليكو داك العسل، ونقول لكم بنينه بنينه toute façon انا نحبها بزاف. المهم نخليكم على خير، تهلاو في رواحكم ان شاء الله في فيديو جديد. ايا السلام.